السلام عليكم أزول فلاون، كي راكم دايرين؟ Ça va شويه؟ Ben écoutez, ça va très bien. Donc je suis à Alger, dans mon pays, dans notre pays. Donc ما شاء الله. Donc j'étais dans une magnifique clinique qui s'appelle la clinique Al-Azhar. Voilà. Clinique Al-Azhar. Vraiment service de luxe, hein. والله، ما شاء الله. Donc pour ceux qui veulent savoir où ça se trouve, c'est à côté de Zimbabwe, Ouganda et Mozambique. السلام عليكم، أزول فلاك، لاباس بخير؟ الحمد لله. السلام عليكم. Ça va frère? Donc bien sûr, je suis un peu discret, vous le savez, il n'y a plus de politique. Donc on va très doucement. Voilà, on vient se soigner dans notre pays. السلام عليكم، راني في ال live، معليش؟ الصحة يا خويا. واش راك، لاباس بخير؟ Ça va mieux, ça va mieux. La santé. Là, là, ça va mieux. Justement, j'étais à la clinique là. وين عند الازهر؟ Ah, ça va, oui, tout à fait. انا j'ai la cousine, je vais la voir الازهر. Ah bah alors, prompt rétablissement إن شاء الله. عايشك. Voilà, بارك الله فيك. Bon courage. الله في روحك، شكرا. السلام عليكم. اصبر اصبر ايه. Donc on fait du douga douga. السلام عليكم. تروح la gare خويا؟ La gare routière. واه. Oui. C'est bon؟ معليش راني live، mais ça dérange pas؟ ما تصورنيش. لا ما نصورش، تعال نصورك انت، ما نديرونجيك، هاك دير في خدمتك. هيا بسم الله. بسم الله بسم الله. La gare routière نروحوا طاكسي ولا البيس؟ على تخاف من الطاكسي ولا كيف؟ لا لا، سقسيتك، طاكسي وحدها والبيس وحدها. كيف différence؟ صح، اسمح لي. La station, la station. بالك راني مدوخ، على بالك من 3 تاع الصباح. معليش. راني مدوخ، اسمح لي. لا، تاع ال train اغا. اغا هاك شوف، لو كان ما سقسيتك كنت نروح. لا لا لا، عندك الحق، اسمح لي اسمح لي. يا اسمح لي. تشوف. اسمح لي يا ولد البلاد، اسمح لي. اسمع. صح راهي سميشه ما شاء الله هنايا. انا وشباب. Ça fait plaisir. انا الله ça fait plaisir. نهضر روحي، ما تخممش. لا لا، خذ راحتك. يعطيك الصحة، الله ما يحفظك. تصورنيش برك. لا ما نصورك، هاك تشوف عينك، شوف راني نصور في روحي. لا لا، خذ شوفها راحتك. من بعيد، voilà. لا y a pas de problème، كاش مشكل. نقول رانا في اوروبا هنايا. دي لي براهي. ما شاء الله. الكاميرا كاين ولا كاين هذه. ما راك تهضر يا خويا، ما راك تهضر. اشياء تعرف نخاف. لا لا، دي خمس لمسه، لا لا، كلمه في تعرف كلمه. يا خويا، نخاف من الاشياء. لا لا، عندك الحق، لا لا، ما كاينش مشكل. دي براهي ماشي خارجيه. هي انا في شلف. والله شلف. يبارك فيك. ماهيش بعيده. اي شلف. إيه مالا انت هو. علاش؟ انت هو. مواطن normal عادي. إيه، انت هو، عرفتك. Bah يعطيك الصحة، بارك الله فيك. لا لا، انا علاه قلت لك كي نقول لك ما نصوركش ما نصوركش، ما تخم كاع ما تعمرش راسك. انت هو. لا، يعطيك رشيد. الصحة، راك بخير شوية. لاباس خويا رشيد. والله الحمد لله، الله يهنيك، بارك الله فيك. والله très bien. ابا كي واحد يرجع لبلادو يكون à l'aise. يا خويا والله غير بالك تبحرت تبحرت. انا قلت بالك شما صرالو، شما داروا له. ضربت 5 حبوسات، شوف 4 في البلاد وواحد في فرنسا. Mais الحمد لله، ça va ça va. كيفاش؟ الحمد لله. Non non، الحمد لله الحمد لله. هذه الدنيا، هذه الدنيا. Politique واعره. دوكا حبس السياسه، c'est bon حبس. على بالك بلي ممنوع بندير السياسه حتى جونفي 2025 ان شاء الله. انت راك درت le monde وشفت وعندك niveau عليا. لا لا، خاطي خاطي، كل واحد عنده ال niveau تاعو. بصح كاينه حاجه، انا عقليه. راني en live، attention، تسمع شنو نقول لك، ها راني en live. انا عقليتي رايي. تفضل تفضل. خطيك من السياسه. لا حباس، c'est bon. والله ما عندي شو، والله ما راح تجيب حاجه. هذه على بالي بها. راك تشوف l'Europe ما كاش ديمقراطيه. والو zéro. كاش ما كاش. Zéro zéro. كذب عليك، كذب هذيك ديمقراطيه وحراك. ما على بالنا، نعرفوا كاع واش صاري والدنيا، بصح ما تقدر دير والو. هذه باينه. شوف ربي في السماء والدولة، ما تقول لي والو. راني معاك. انسان شوف ربي واش قال لك؟ من راى منكر فليغيره. قال لك بيده القوه اللي تجيب نتيجه ايجابيه. بارك الله فيك. اللي تجيب نتيجه سلبيه خدك منها. لا خلينا سلبيه حنايا. بارك الله فيك. هذه تهنينا منها. لا c'est bon، هذه قال لك فبلسانه. انت تروح تحاور واحد خابط. يزيد يجهل يقعد يكفر، عكس نتايا شعلته. صح. مثال باش تفهم. لا فهمتك. اخطيك من المحاورة. في قلبك ذلك اضعف الايمان. صح. ما نديرونجيكش كاني نهضر يعني. لا بهكاك الناس يسمعوا واش راك تقول. لا ماكش dérangé، au contraire ça plaisir. ذلك اضعف الايمان. شوف الدنيا هذه كاع رايحين. صح. وربي على بالو واش كاين. سبحانه. ما تقدرش تغير خويا، surtout حنايا ماشي قاريين، ما قريناش. لا كاين كمان طبقه مثقفة في الجزائر. اللي قرا راك تعرفها ما خلاوهمش. بصح quand même كاين مستوى في الجزائر ما شاء الله، كاين les docteurs، les ingénieurs. نهضروا الاغلبية، اغلبية نهضروا اغلبية. كاع يعرفوا يقراوا ال journal ولا نهضروا الاغلبية، الشعب ماشي مثقف. بصح يقرا. نهضروا الصراحة، يقراو ماشي ما يقرا الاغلبية، مانيش نقول لك كاع. بصح في 62 90% ما كانوش يعرفوا يقراو، بصح دوكا 90% يعرفوا يقراو. خلينا ما ديك تقرا في المسيد déjà حتى ما خير والو، حتى ال niveau تاع المسيد دوكا ما هو niveau. فهمني؟ انا نهضروا على القراءة في الدار، الكتب نقراو. اغلبية ماناش نهضروا، ماناش نجمعوا. فهمتك. ماناش نعموا. شوف عندي واحد الكتاب تاع مؤلف جزائري اسمه عزوز بيكاك. ربي سبحانه واش قال لك؟ قال لك اقرا. الكلمة الاولى اللي نزلها في الدنيا هذه. صح. قال له اقرا، قال له ما انا بقارئ. ثلاث خطرات تعاودت. وبوضياف الله يرحمه قالها لهم. قال لهم الناس هذو باش فاتونا؟ فاتونا بالعلم. صح. العلم نور والجهل ضلال. مانيش نقول لك كن مسلم ولا كن مسيحي، كي تتعلم تعرف واش يليق بك واش ما يليقش بك، وتعرف كيفاش تجيب حقك بلاتي. وكي تكون بلاتي، شوف الرسول صلى الله عليه وسلم نهار تاع الدعوة، اخي نشوفوا كاع الرسالة. صح. باش تشوف بلي الدين رحمه. حنا رانا بعاد على الدين على كل حال. quand même رانا عندنا شوية quand même على كل حال par rapport كاين الرحمة شوية. راني فاهمك، بصح رانا بعاد على الدين تاعنا، الاغلبية كاع البلدان رانا بعاد على الدين تاعنا. انت كي تشوف انت يا رسول الله دار مسلم وكانوا نقولوا 150,000 مثال، ما باش العدد تاعهم بالضبط، كافر. بعد 10 سنين وش ولا؟ تقلبت الايه، ولاو 150,000 مسلم بالدعوة، دخلوا كاع في الدين. كي دخل مكة كان قادر هذوك اللي قعدوا مترددين على الكفر وكدايا، كان قادر يرحيهم. صح. باش تشوف قال لهم من دخل دار سفيان فهو امن، عطاهم malgré مازالهم على الكفر واش داروا في المسلمين واش قتلوا الصحابة هكذاك، وعطى لهم الامان. صح. لا اكراه في الدين. بارك الله فيك. واش نقول لك، الدنيا هذه فانيه، اخرتها نروحوا الحفرة، وربي عطانا ثلاث اختيارات تاع المنكر، ما قدرش تغيروه، خليها في قلبك. سياسة واعرة، سياسة واعرة، ما تقدر لهمش. ربي في السماء والدولة في الارض. وهاد السياسة راهي ماشي غير في الجزائر، راهي عالم كاع راهو يسير بها. بالك كان راهي ça va pas. خلاص تشوف تخلطت كاع. ديمقراطية وحريه ما كاش، وحقوق انسان. راك تشوف غزة. كان والو. تشوف غزة حاشاك قط يديروا عليه حاله. صح. l'Europe زعما انسانيه، شوف غزة ها وربي راه يبين فيها. ها يكشف. شوف ولا يعطيك الصحة. كلش باين، نهار كلش باين، واللي يدير يخلص، وكاع رانا مسؤولين. انا صح فاني مليح، سمح فاني مليح. انا نسمح واحد اللي غلط وسيا وما قدرش، طاح واحد اللي عمد ما نسمحلوش عند ربي. بصح في المجال السياسي حقي نديه، انا عندي سيئات نديهم حسنات، يعني bagage تاعي فارغ خويا، فهمني يا راجل، فهمني. اسمح لهذا، هذا يغلط معايا، بصح واحد مسؤول يجري مور المسؤولية ومن بعد يقول لك ما قدرتش، فهمني؟ اش قلت لي الساعة؟ الصحابة قلت لي ربي في السماء والدولة في الارض، ما تقدر لهمش. بصح اللي يسيروا في الدولة انت تخرب فيهم تجيب نتيجة سلبية تزيد للاسوء. il vaut mieux خلي رانا c'est سماح مليح. سمح واحد اللي يغلط، اللي يغلط حب يخدم وما غلط، بصح واحد اللي يعمد الغلطة ومازال له يعمد وراو فيها، سمحلوش خويا. بصح لو كان ما سمحلوش تبقى هاك، على بالك بها. انا ماشي تسمى كيما هاك عند ربي، عند ربي ما سمح، عند ربي. بصح حنا في هذه الدنيا تسمع لهم. حنا نسمح له في الدنيا. في هذه الدنيا. ولو خاربها نسمح له. وكي دير؟ نسمح له عند ربي ما نسمحلوش. هذا صح معليش، عند ربي ما سمعلوش في عادي. عند ربي كاع نتلاقاو عند ربي. سبحانه. مع صح، في السلامه. هذه الدنيا، في هذه اللي دار لي الدنيا. حقي وظلمني وكان السبه في الحالة اللي راني فيها، نديهم حسنات عند ربي. سبحانه، شوف عند ربي يفهم تفرع منها. إيه. بصح في هذه الدنيا كيف انت تجي واحد يسرقك تسمح له، يقعد يسرق فيك؟ mais لا. تسمح له، تسمح له. انا نسمح له عادي. أوه. نعرف علاش. يقعد يسرق فيك تسمح له. لا، نسمح له لكن من بعد يحبس، كي يحبس نسمح له. كان يحبس يعطيك ويتوب الصحة. ويسقمها ويرقعها. لا، كي يخرج c'est bon، راك معايا ولا كان فرق بين راهم دوكا. لا، بلاد ما شاء الله فيها كل خير تاع سيدي الحمد ربي. لله، الحمد شوف. لله، بصح قادرين l'autoroute راك تشوف. قادرين الجور. نكونوا ما خير. من قدام بالك ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. شو ما يحبش الخير؟ يعطيك ما يحبش الصحة. خير لدارو. يعطيك. هذه دارك، هذه دارك تعيش. مانيش نقول لك ثاني العلم تاعنا. بس علاه شوف واحد كي يكمل قرايته دائما يروح l'Europe يعاودوا له formation. يعاودوا له عامين وعامين. وين ناقص، وين راه هارب، وين c'est كذا. vrai. هذيك علاه باش انت ما تتطورش، تقعد acheteur ما توليش vendeur. هذاك تبقى شحال consommateur. acheteur. الله يبارك، l'expérience. والله ما قرينا في المسيح. بصح راك جايبها ما شاء الله. niveau huitième année برك. بصح راك جايبها نيشان. باينه. voilà، تجربه، كلشي من تجربه، oui. قرانا الجوع والحفا ماشي. non، ça fait plaisir والله. إيه. ça fait plaisir. بالك les antennes هنايا. بالك بالك. راني نقول له سمحوا لي يا ناس الخير، la connexion عيانه، مانيش عارف كاع علاش. بالك. بالك من l'autoroute ولا مش عارف. بالك لا لا لا، ما تكوبينيش. على l'autoroute. كاين des voilà. endroits كي تكون تمشي صح تكوبي لك، كي تكون تمشي. هكاك مليح هكاك. la voix عقلتك. voilà، هكاك خير، voilà la voix هي تكشفني. لا، يعطيك الصحة والله، بارك ما الله كاش ما فيك. كاش ديمقراطيه. لا، كاين ديمقراطية، كيف ما كاينش ديمقراطية؟ وين؟ حرية ديمقراطية ما لا. كاش. كاين، لا، la connexion كاين. رجعت. راك مستقل. لا، الحمد ما لله. راكش حر وما راك. non، الحمد لله، انا بالك بكري كان عندي 15 بوليسي معايا، دوكا راني à l'aise الحمد لله. انا راك حر. لا، كي الحمد تهضر لله. كلمة حق oui. ما يرجعكش ارهابي. non، لا لا. فهمتني؟ لا، فهمتك. بعض من الناس صح؟ اه، فهمتك. يقولوش كاع في الدوله. Non، الحمد تهضر لله. كلمة حق ما يحسبوكش ارهابي. non، الحمد لله يا ربي، علاش؟ انت جيت دير تشويش. non، كلا تشويش لا والو، راني عادي. حق خويا. جيت المطار، مطار العياده. انا en personne. oui. انا غدوه من غدوه كي نشوف الحالة راهي تروح للمليح، للمليح، وحدي وحدي نروح لل vote بلا ما تخسر ملايير في الحملة راك فاهمني؟ فهمتك. بصح مادام تشوف المياه ال live راه يمشي مليح. ايه، تشوف المياه. صح، OK. المياه برك. OK. المياه تفهم السكنة وقتاش يسربيوها. مانيش عارف. في نهاية العهده تاعهم. انا عندي السكنة تاعي تاع الوالدين في الدوار. واحد اللي يخدم ما يسربيش السكنة في نهاية العهده تاعو، هنا تسمى راهو قاصد بها عفسه او يدير بها الحمله. لا، بالك نيتو بغى يدير ماشي خير. صافيه. يدير خير. نيتو ماشي باش يخدم. لا، بالك يدير خير. واحد اللي يخدم يجي باين. بصح على بالك هذه القضية في العالم complet، على بالك بها ولا ايه. لا؟ العالم complet. العالم complet. لا، يعني لا، ماشي بصح. الجزائر برك. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. تفضل. العالم complet. بصح حنايا حنا عندنا الخير. الحمد لله. يا خويا، تسرق بينك وبين مولاك، كي تخدم حاجة خدمها بالتاويل تاعها خويا. غدوه من الغدوه الناس ترحم عليك او 300 سنة مازال الرحمة تلحق لك، يدعوا لك بالرحمه، بالك ربي يغفر لك يا اخي، الجنة برحمة ربي. سبحان الله. ها ماشي واحد سرق تسمى خلاص يروح الجنه، لا الجهنم. وبالك السرقة صح، لا لا لا. حلوة. اسمح لي، اسمح لي. تفضل، تفضل. ماشي نقول لك السرقة حلال، السرقة حرام، بصح انت كي تخدم خدمة شابه وتسرق الناس تدعي لك، ما على بالهمش انت شكون اللي خدمها. ايوا باك باللي اصلا تشوف مزيان. لا لا، خذ راحتك. مازال ما ديباسيناش. كون à l'aise، كون à l'aise. عندي سؤال. هذوك الدعاوي اللي يلحقوا لك بالك بسبتهم ربي يغفر لك على واش سرقت. ممكن. صح لا لا؟ سبحانه. يا اخي. ممكن. يا اخي، الجنة برحمة ربي. سبحانه. ماشي صح الفعايل اللي يزيدوا. ماشي رحمة العباد. صح، برحمة ربي. سبحانه. هكذا. صح. هنا تلقاه يسرق ويفسد يا. بس عندي سؤال. معليش؟ معليش. وبالك السرقة حلوة كما العسل. اللي يسرق بالك راه يحس. لا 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 لا، لا، سؤال هذا، قال لك سؤال. لا لا، دوك واحد اللي يامن بربي لا سبحانه، لا. ويامن لا. بالكتاب تاع ربي وكلام سبحانه. ربي. هذه شوف، شخصي فيك قال لك الحلال بين والحرام بين واتقوا الشبهات. صح، هذا سؤال هذا. لا، في الدين واحد اللي يسرق واش يديروا له في الدين؟ والشرع واش يديروا له؟ يبوس له يديه. لا، في الشرع يقطعوا له يده هكذا، صح؟ لا لا لا. يقولوا هاك، يقولوا هاك. لا والله هذا السؤال على بالك. باينه تسمى حرام، لو كان جات حلال ويقطعوا له يده. لو كان حرام على كان بزاف الناس يسرقوا. هذا والله على بالك. الدنيا مخدومة هكذا راشد. وليت بالك ربي وليت نشك يعني في العباد، بالك لا لا لا، شوف. بالك جاتهم حلوة كما العسل. شوف، الدنيا هذه خلق ربي العباد، خلقهم اشكال والوان. من نهار خلقت حتى نهار تقوم الساعه، فيه الكذاب، فيه السلاق، فيه الخداع، فيه القتال، فيه المنافق، فيها كاع الصفات، ما يخلصوش ما يخلصوش. الدنيا تقعد هكذا، ربي خلقها هكذا. سبحان الله. خلق العمى وخلق العقون وخلق l'handicapé وخلق اللي بصحته، خلقها هكذا ربي. بصح انت يا في خدمتك ماك تشوف باللي اغلبية من الناس، اغلبيه، احنا نهضروا الاغلبيه. ياه. ايوا. كي راك تحس بهم انت، est-ce que اغلبية يبغوا يديروا الخير ولا يسرقوا؟ انا هذا كان الشعب. شو احنا ماشي نهضر، خرجنا كاع من السياسه. ايه، علاش نهضروا السياسه؟ انا يعطيك الصحه. شو احنا الشعب تاعنا والله العظيم صدقني بالله غير في تعرف حكاية تاع مصر هذيك اللي ما نعرف اذا سمعت بها، تاع ام درمان 2009. 2009 تاع السودان. قال لك واحد مصري مع الجزائري باش تفهم. قال لك في الفيسبوك يقصروا، قالوا احنا يا مصر وام الدنيا والفراعنه وربي ذكرنا في القران والدنيا، وانتم الجزائرية وما ذكركمش، ماشي معاكم، ما عندكمش تاريخ. واش قالوا الجزائري؟ طيحوا بينا. اصبر، واش قالوا الجزائري؟ قالوا احنا ثاني ربي ذكرنا في القران. قالوا وين ذكركم في القران؟ قالوا شفت هذيك قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. قالوا احنا هم من شر ما خلق. تبا خلط فينا حصل شايف صح، فينا كاع عيوب الدنيا. كي قلت لي انت واش راك تشوف فينا surtout هذا الوقت اللي رانا فيه. رانا فيه oui. الاغلبية يعني كيما يقول لك l'entourage تاعنا هو اللي رجعنا هكذا، l'entourage اللي رانا عايشين فيه. l'entourage محلي ولا دولي؟ لا، المحلي. محلي بيناتنا يعني. محلي فسد. بصح كي تلاقى مع اي واحد ما شاء الله، انا نقول لك صح. اي واش راني نقول لك؟ انا franchement اي بلاصة نروح ليها في ال fond تاعنا ما خليتنيش نكمل لك. تفضل. بصح في ال fond تاعنا حنا الشعب تاعنا والله العظيم غير فيه كل خير يا انا فعلا نحس به. عباك وين حسيت هذه؟ حسيتها في الازمات، شفت الضربة تاع باب الواد. oui نترافدوا يا صح صح. شو الضربة برك تاع باب الواد، الشعب الزلزال تاع بومرداس، النار تاع تيزي وزو، الكورونا هذه ثاني. الشعب توحد. الله يبارك يبارك فيك. oui خيرات، الناس تدفق من كل جهه، الناس كاع دير الخير. كي قلت لي يحبوا يديروا الخير، يحبوا même في رمضان ما شاء الله. تكسر معاه، نسر معاه قصره شابه كذا يا في القهوة تلاقى به يخلص القهوة، هذا ما منه وفي الطريق شتو هذه اللي ما فهمتهاش. قلت لك شنو المشكل؟ كاع بالضغط، نايضين كاع بالضغط. على قلت لك l'entourage تاعنا فاسد فاسد، نايضين ب la pression خويا. تروح تخرج ورقة حكايه، تروح دير شغل حكايه، الحاجة مصعبه. بصح نشوف par exemple نخرجوا من الادارة، راني نشوف السوقه، راني نشوف التقلاق، تقلاق 100%. راك تعرف راني معاك. كي ما يكونش المسؤول يسرق، الخدام يسرق، يسرقش. ça dépend. ما يسرقش. المسؤول بالك ما يقدرش. يقول لك علاه ما يسرقش؟ على بالو بلي يلحق للباب يحبسوه. خلينا هذاك واحد ولا زوج يجوز ما يشوفهاش. كاين تاويل دوكا، كاين تاويل ما تقول لي والو. يحبوا يحبسوك، يحبسوك عند الباب. فهمني مش فاهمني؟ هاي كان المسؤول يسرق، automatiquement الخدام يسرق، الموظف اللي تحته يسرق. وبالك الشهرية شوية ناقصه، واحد كي عنده شهرية ناقصه. وشهريه ناقصه ومن بعد تروح للحرام. ماشي كيما يعني واحد كيكون مزير، عنده ولادو، عنده مرته، عنده خوته، عنده. هاي لك على قلت لك l'entourage فسد. على قلت لك l'entourage فسد. بالك الفقر هو يدير هاد المشاكل هذو. لا كاين اللي عنده ايمان تاعو قوي، كاين اللي ناقص واللي ضعيف ما عندوش كاع. كاين اللي كيشوف هذاك l'entourage يدخل في الصف معاهم النهار الاول الايمان تاعو ما كاش. كاين اللي ضعيف يشد ومن بعد يلاشي، وكاين اللي قوي ما يتزعزعش. انت بالنسبة تولي لي للايمان، اسمح لي. تفضل. وانت دوك انت كي تشوف واحد 6 شهور ما خلصش، مرتو enceinte، جازت période واحد العوام. C'est pas facile، c'est pas facile. تجي ضرب 6 شهور مرتو enceinte، بنتو مريضه، لازم scanner، l'IRM، ويروح للسبيطار، يكون لها كلش en panne، لازم privé 4 ملايين، 3 ملايين، وهو شهر و6 شهور ما خلص، وزيد وليدو في la fac، لازم له هادي، لازم له هادي. حبيبي، الا كان l'usine تاع الصبيغه، نقولوا مثال، الا كان directeur يخرج بالكاميو، هذاك الخدام يلقى كيفاش يخرج بدون يخرج. donc مشكل اجتماعي. يقول لك انا جاي، يقول لك حقي، يقول لك ordonnance ما عنديش باش نشريها، يدخلوك في الحرام. علاش قلت لك مجتمع فساد؟ l'entourage اللي انا عايشيه بالضغط بالضغط. تروح تقصر معاه تلقاه وليد فاميليا هكذا، بصح كاع بلين، كاع مكريزين، كاع بلينار كاع. donc مشكل اجتماعي ماشي تاع ايمان، مشكل. ايمان، لا لا، فيها ايمان معايا، فيها تاني اجتماعي. donc انت ماكش قادر ترجع هذا الشعب، تقدر ترجع الشعب هذا كاع مسلم، يكونوا عباد ضعاف في الايمان، في الدين هكذا. ربي خلق الدنيا هكذا، ماشي كاع راح ندخلوا للجنه، كاين يروحوا للنار، صح. كاين البلاصة في النار وفي بصح حنا واش اللي يردنا؟ هذوك الناس اللي الايمان تاعهم ضعيف، كي تعطي له حقه يروح يسرق. لا صح، بصح ماشي كاع البلدان لاباس بهم. وهذاك اللي ما عندوش ايمان، malgré directeur ما يسرقش، هو زعما الشيطان يجي يلقى طريق، يقول لك راني نقدر، يقول لك نقدر ندي بدون واحد ما يشوفني معايا. صح، الا كانت مراقبة في الباب يقدر يخرج بدون. بصح شي قدك، شحال كان موظفين؟ شحال؟ 4 ملايين؟ شحال كاين؟ شركة انا نقولوا. بصح OK، بصح شي قدك باه تراقب اي واحد، impossible. لازم واحد كي يخلص مليح، علاه يروح يسرق؟ ما يسرق ما والو. إيه، هذه راني معاك، بصح يكونوا هذوك الناس ما غالب مبلي مبلي، كيما واحد مهبول، واحد عاقل، واحد سراق، واحد كذاب، واحد خداع. هاد الناس ما يتنحاو. باش تقول لي 0% محال. شوف، رانا في افريقيا. محال. رانا الله يبارك. 46 مليون. السعودية تلقى السراق. Obligé، bien sûr. تروح لمكة تلقى السراق. Bien sûr. داخل الجماعة ما يسرقوا، فهمني؟ فهمتك. إيه. Malgré تلبي له كاع الطلبات تاعو والدنيا وكذا، بصح هنايا شوية بالك ما ترفدش الكاميرا. يعني نفيلمي روحي برك. ايه هنا. ماشي نفيلمي. إيه برا بالك. هم على بالهم، هم يشوفوا بلي راني نصور في روحي برك. محال. على بالك الجزائر في افريقيا، يعني ما تقدرش تقول بلي المستوى الاجتماعي يكون كيما امريكا ولا اوروبا. افريقيا وش بها؟ لا، parce que مازال شوية رانا retard شويه، c'est normal. Retard، retard، retard فاش؟ هاو قالها لهم بوضياف الله يرحمه. الله يرحمه. فاتونا بالعلم. بصح العلم من بعد هذاك العلم يولي اقتصاد. تقعد acheteur ما توليش vendeur. كنت تتعلم تولي انت تخدم الطياره، انت تخدم البابور، انت ما عندك ما دير ب les Européens، يولوا هما يحرقوا عندك. انت عندك كلش، عندك كاع التاويل، الثروة الطبيعيه، الوسع، عندك quatre saisons، عندك البحر، الجبال، عندك كلش. صح، على بالك بلي ما يخلوناش نديروا صوالح. ما يخلوكش، c'est normal، باش تقعد acheteur، باش تقعد acheteur consommateur، واش راني نقول لك؟ راكم شوفوا، قال لك huitième année، بصح يسلكها ولا لا؟ بصح شكون ما شاء الله، شكون اللي يقدر لهم هاد الناس تاع l'Europe اللي راهم في السلطة من الفوق؟ الناس قاريين وواعيين ويعرفوا هاد الامور، هما يحاربوهم بلا ما يجيبوا لك الكوارث تاع بالك شنو كوارث. شنو تروح لهم بلاتي، غير كيفاش تقضي الصالحة تاعك بلا ما شويه. بلا ما تشعلها تولي حرب. دير شوية دبلوماسيه. دبلوماسيه. بالعقل. هادي. Parce que لو كان تروح بالقوه. بالقوة ça va. آه والله. ما تقدر لهمش parce que ما عندكش باش تقابل، ما عندكش باش تقابل. C'est pas facile. والحمد لله، يعني ما راكش كيما نقولوا هو يجي لك للدار يدير لك ويداك، فهمني، par rapport شي بلدان. الحمد لله، هذيك ما الحمد لله. Non، ça va. ايه، هذيك لو كان الحق تقول لي تروح لهم بالقوة ما تقدر لهمش كي راهم في غزه. هذه هي رجله، هذه هي، هذه هي. إيه، كيفاش تما ما تقدرلوش تخليه يدير فيك رايو؟ اش منها؟ واعرة واعره. اش منها؟ واعرة واعره. C'est pas facile. صح، ربي معنا وخلاص، واش؟ سبحانه. الله، ربي معنا يا رجل. دوكا دوكا. هذاك ما كان. لازم واحد يكون صابر. هذاك ما كان. Patience. الانسان يتمنى دائما يدعي. يعطيك الصحة. بلادك هذه ما عندكش لا الحمد لله. ما عندكش غيرها اخويا، ما عندكش غيرها اخويا. عندنا بلاد واحدة الحمد برك. لله. تشوف وعلى انت الحال. واش جاز عليها كاع ومازالها واقفة. لا الحمد لله، مازالت راهي واقفة الحمد لله. دعاوي الجداد هي passeport تاعنا. algérien. الحمد لله، لا لا الحمد لله يا لا لا الحمد لله. يا ربي. صبحة وعشية وش بيك انت؟ ايه شوف انت 132 سنة ومازلنا عرب ومسلمين. لا. انا des fois تيركبوا معايا ناس هكذا، هادو خاوتنا العرب، نقول لك انتوما واللغة عرب قبايل كاع. ايه خلينا عرب، حنا نقولوا عرب، انا قبايلي. انا الله يبارك، قبايلي. الله يبارك، حنا كاع قبايل، كاع امازيغيين كاع. على كل حال إيه. قلت لك ما كاش فرق هذه. الناس راهي في القمر، حنا مازلنا عربي قبايلي وهراني. شوف هذه القضية تاع عربي قبايلي شاوي مزابي ترقي كيما ال football كيف هذه كيف داروها لنا. الريال والبارسا. فرقت يا سود. يعطيك الصحة. تعرف هذيك الضربة yes. تاع 73 مع اليهود مع العرب. ايوا. واحد général، انا حكاوها لي هاد الحكاية اللي نحكيها وجاب لي ربي صح، بس كاين بزاف ناس تلاقيت بهم يعرفوها الحكايه. قال لك واحد في القيادة تاع اليهود، مش عارف الى général واصل، على كل حال سقساوه، posaو له question، قالوا له كيفاش نتوما كومشا قدرتوا تغلبوا 22 بلاد على العرب؟ قالوا la réponse راهي في la question ديالك. نعرف الا تعرف ولا ما تعرف. parce que 22 normalement واحد بلاد. راحوا انا مروكي، انا جزيري، انا مصري، انا ما راحوش برايه واحده. كيما فهمتني؟ l'USMA و هادي MCO وبرويزاد. فرقت يا سود، فرقت يا سود. normalement نتوحدوا، حنا رانا نتفرقوا. بصح حنا ما متوحدين، علاش؟ منا politique. شكون politique؟ politique. بصح شكون اللي دارها؟ شكون اللي دارها؟ تقدر تقول من الخارج كاع. Oui parce que فرنسا هي اللي قسمت بين المغرب، تونس، موريتانيا، خارج politique. ليبيا. خارج. لا لا même دكتور حتى انت معاهم commerce يديروا لك شروط باش تتبع هذوك les conditions تاعهم. تسمى شغل obligé ليك تدخل معاهم، فاهم؟ Sinon ما دير والو. Politique، politique هو اللي يفرق، هو اللي يفرق. Sinon صحتك راهي مليحه؟ لا لا الحمد لله، لا الحمد الحمد لله. لله. شكرا. كيما يقول لك كيما الناس. الحمد لله. انا خير من الناس وما اناش عرا تاع الناس، هكذا الحمد لله. الحكمة يا la sagesse يا الله، شوف الله واش كتب لك ربي هذا. سبحان الله. هادو كاع اسباب اللي رانا نحكيو فيهم، كاع اسباب. شاي الانسان يسي كيفاش يشد في دينه واش قدر، ماشي نقول لك كون صحابي هكذا. الا ما قدرتش دير الخير ما ديرش الشر، ما تظلمش، ما تحقرش، الباقي خليه كلش على الله. ربي راه يشوف، ربي راه يشوف. اللي نديروها c'est bon. ان شاء الله يا ربي. الله، اللي نديروها c'est bon، مش لا الله. ماذا بينا.